الصراحة احلى شعور من طلابي يجون ويقولوا لي ناجحين. وبدينا هنا نحضر حتى نوزع شهايد للطلاب، وهاي الطالبة ذكرتني من كنت اني طالب، ومو بس اني، كنا نخاف من الشهادة. طلعت ناجحة؟ الفرحة كانت ترسم بوجه كل طالب يستلم نتيجة ويقولوا له انت ناجح، وان اختك التوم تفرح لك بنجاحك وتبتسم قبل لا يعطوها النتيجة مالتها ويقولوها انت ناجحة. صراحة كلش افرح من اسمع طالب يقول لي طلعتي ناجحة. اخيرا. ويا. أونا. حسيت المدرسة كانت تحتفل بجو كلش يخبل، وهو نجاح طلابنا الحلوين. والحلو بالموضوع شفت اهلهم كلش فرحانين بالنتائج اللي قدموها ابنائهم فترة الامتحانات. ايش طالع زهوره؟ اولى؟ ونقلت لكم اجواء فرحة الطلاب وهم واهلهم واساتذتهم. صدق نسيت اقول لكم، ترى انا مسوي لكم مسابقة، ضيفوني بالانستغرام واكتبوا تم جوا هذا الفيديو حتى اعرف اسماء الفائزين وياي. اسوي لابس مثلي مو؟ انا اشوف ان شاء الله خالت الفلتر. وصلنا لنهاية ال vlog، حبيت اقول لكم شكرا لمشاهدتكم هذا الفيديو، ولا تنسون تشاركوني بالمسابقة وتضيفوني بالانستغرام. يلا في امان الله.